والدي ما كانش خايف خالص. والدي كان بيحب يعيش في مصر، وعلى كده عشان في البحر في الوابور لما سيبنا مصر اول حاجه قالها رجعونا مصر. يعني هو كان عاجبه الحياه في مصر الحقيقه. انا سيزار لانيادو، واسمي هنا عزرا الاسم العبري ليا، لكن اسمي في مصر كان سيزار. انا اتولدت في مصر سنه 46. كنا ساكنين في 281 الملكه نازلي، ويعني دلوقتي شارع رمسيس. وكانت العيشه صعبه شويه، مش كتير، لكن احنا كنا بنروح في مدارس فرنسوية في الليسيه، وشوية شوية بقى كله بالعربي. المدرسة كانت فرنسوية، لكن كل الفرنسوية كانوا لازم يسيبوا مصر، عشان بعد 56 كل الفرنسوية اتغضبوا انهم يسيبوا مصر، فسابوا مصر. وكان في بقى ناس بيدرسوا بالفرنساوي، لكن هم كانوا مصريين، وكان في شوية فرنساوي، لكن أكترية التعليم كان بالعربي. لكن احنا ما كناش نعرف العربي عشان احنا اتعلمنا بالفرنساوي. لكن الحمد لله احنا كنا صغيرين وتعلمنا العربي بسرعة. كانت زي بالسياسة، لو السياسة كانت صعبة كانوا هم صعبة برضو صعب، يعني ضد الأجانب. احنا كنا خواجات الحقيقة، فكنا كان العلاقات صعبة عشان كان في طول النهار كان في الخطابات بتوع ناصر ضد إسرائيل، لكن كان بيقول اليهود يعني، وهم يهود كلنا يهود. يعني لما عندك ناصر كان بيتكلم ضد اليهود، ضد ما عندهم، عشان المصريين ما يعرفوش يهود كلنا صهيونية صهاينة يعني الحقيقة. مين احنا ما كناش، لكن كان الفكر كده، فهتعمل ايه؟ والدي كان تاجر، كان بيشتري حاجات من أجنبية وكان بيبيعها في مصر. يعني هو ما كانش بيستورد، لكن كانت قاعدة، يعني الحاجات كانت في مصر، حاجات كيماويه، وكان بيبيعها لكوكاكولا ورانجو والشركات عشان الشرب. كان مولود في حلب، اصله من حلب، وجاء مصر سنه 906 او 908 وتعلم. يعني هو كان تاجر كويس، كان يعرف يبيع ويشتري وكل حاجة. كان ياخدني مرات معاه، كان يحطني على العربية بالحمار ويقول لي روح معاهم، وكنت بجيب البضاعة بتاعته اللي كان باعها للناس اللي اشتروها. فين؟ في البلد، يعني في الحاجات الحته التجاريه بتاعتهم. كان بيبيع لكل الناس الحقيقه، كان بيبيع لجروبي حاجات لجروبي، كان بياخدني معاه. الحياه اليهوديه في القاهره كانت كويسه ومش كويسه في نفس الوقت. كويسه اللي احنا كنا عايشين كويس، عشان والدي كان عنده الشغل بتاعه، وكان عنده يعني كان بيشتغل كويس، وكان عندنا ناس بيشتغلوا عشاننا وكل حاجة. لكن كان صعب عشان في المدرسة كان صعب. كنا لما نروح المدرسة كان في مدرسين
ياخدوها ضد الولاد اللي في المدرسة. الجو دايما بيتغير عشان الناس بيسمعوا السياسة وبيروحوا بعد السياسة زي ما السياسيين بيقولوا لهم هم بيبقوا. لكن المصري مش زي الأجانب. المصري بس سياسي، مش ضد اليهود، مش ضد، لكن ضد إسرائيل، ضد حاجة زي يعني حاجة سياسية، مش حاجة في الديانة. عشان احنا كنا بنسأله ان احنا لازم نسيب عشان كان صعب. زي ما قلت، هو الناس كانوا عشان السياسة بقت صعبة، والناس كانوا يتكلموا ضد اليهود، كان برضو صعب. فشوية شوية كنا لازم نسيب مصر. كتير 3/4 اليهود كانوا سابوا خلاص، وكان في أجانب، ما كانش في كتير أجانب الحقيقة. إن اليهود سابوا من الأول، من 56 لعند سنة 60 كتير منهم سابوا، وإحنا كنا في الآخر يعني مش في الأول. إحنا سنة 63 وفي ناس سابوا بعدنا ما كانش كويس عشانهم. كان في خوف كبير، كان في خوف. اليهود في مصر كانوا خايفين، لأن كان أي واحد كان يتكلم ضد، كان البواب كان يروح على البوليس ويتكلم. كان في خوف، والخوف ده يقعد معاك كام سنة بعد ما تسيب مصر. الحقيقة كان في خوف، وهو ما كانش صغير يعني. لما سيبنا مصر كان 60 65 مين يعرف. لكن كان عارف هو في الوبور انه هيبقى الحياة عشانه صعب، عشان كده قال رجعونا مصر، مش عايز الحياة دي. وانت كشاب عمرك 16 سنة، ايوه، كيف يعني كان الخوف، كنت خايف كتير الحقيقة يعني. كان الخوف جامد، وقعدت من يجوز 10 سنين بالخوف ده، وشوية شوية يروح. لكن كان صعب عشان أي حد كان يقدر يتكلم ضدك ولا حاجة ده. وكنا يعني كانت الحياة صعبة من ما أعرفش لو كان حصل، لكن يجوز إنه يحصل. لما طلعتوا من مصر رحتوا فين؟ رحنا هو كان بابور يوناني مسالية، وسبنا مصر ورحنا اليونان عشان يوم ولا يومين، وبعد كده رحنا في إيطاليا عشان يوم ويومين، وبعد كده رحنا فرنسا. وهناك في فرنسا كانت الحياة صعبة برضه، لأن هنا كانت فرنسا كانت لسه سابت الجزائر وتونس، وكان العيشة صعبة في فرنسا عشان كان في اللي بيقولوها بيي نوار، كان في ضرب في الشوارع الفرنسية في باريس، وكان البوليس جامد، وما يعرفش انا من مصر ولا من الجزائر، فكان بيشوفني زي واحد منهم. الحياة ما كانتش سهلة في الاول. حتى في اول ما وصلنا في مرسيليا كان البوليس في محطة السكة الحديد كان يشوفني، انا كان عندي جاكيت جلد سوداء، ده شكله زي المضطرب، فكانوا وقفوني. وبعد كده فهموا ان انا مش جزائري، انا بس مسافر. كنت لسه واصل من مصر، وأول حاجة عملوها. وفضلتوا في فرنسا كم وقت؟ تقريبا سنة. المنظمة الهايس هي اللي جابتنا أمريكا، وكانت كانت في فرنسا. كنا بنتعلم شوية إنجليزي، لكن الحقيقة
كان شويه قوي. لازم تتكلم كويس، ما تقدرش. انا كان لازم اتعلم انجليزي من الاول. انا كنت فاكر اني بتكلم شويه انجليزي، لكن الحقيقه ما كنتش. اختي لوسات اتوفت من شهر هنا في امريكا. كانت عيانه وتوفت. يعني كان صعب عليها في الاخر. كانت مهتمه قوي في التراث المصري، وكانت كتبت كتاب على الحياه في مصر، وهي كانت بتكلمني كتير على الحياه دي، عشان هي لما سابت مصر كانت عمرها 6 سنين. هي زي ما انت بتسألني، هي كانت بتسألني برضو كتير عشان تكتب الكتاب. كتبت كتابين على الحياة في مصر ومع والدها، على والدها في الأول وأبويا في مصر، وبعد كده على أمي. أيوة. وراحت مصر مرتين ولا 3 مرات، مش فاكر. لكن وكانت عندها كتير أصحاب مصريين، والناس عشان ترجموا الكتاب بتاعها بالعربي، وكتير مصريين قروا الكتاب بتاعها. وهي لما راحت هناك شافوها اتكلمت معاهم. كتير سابوا. كان في الاول لو كانوا فرنسويه ولا كانوا انجليز كان لازم يسيبوا في 24 ساعه ولا 48 ساعه. كان لازم يسيبوا كل بيتهم ويسافروا. وانتم كذلك يعني؟ لا، احنا ما كناش ولا فرنساويه، ما كانش عندنا جنسيه. في يهود ما كانش عندهم جنسيه. احنا ما كناش. انا مولود مصر لكن ما كنتش عندي جنسيه مصريه، فما كانش عندي جنسيه which كانت كويسه عشان كنا نقدر نسيب. الحياه كانت كويسه وبرضه صعبه. انا عشان فاكر كل حاجه. كانت الحياة ما فيش حياة زي دي في الغرب. اللي بيحصل دلوقتي في مصر حاجة غريبة. ما كانش في الوقت اللي احنا كنا فيه، ما كانش الحاجات دي. لكن دلوقتي أنا فاهم كان الناس عايزين استقلال ولا لكن ما كانتش في الوقت اللي احنا كنا فيه، ما كانش الحاجات دي. فكيف شعورك يعني لمستقبل مصر يعني؟ مستقبله كويس قوي، ولازم السلام في مصر مهم قوي. يبقى في سلام في مصر مع إسرائيل، مع العرب، مع كل الناس، عشان يجي السياحة. لو في سياحة في مصر لازم يبقى في سلام.